اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تشرح لنا بها صدورنا، وتيسر لنا بها أمورنا، وتحل لنا بها عقد ألسنتنا، وتعجل لنا بها بالفرج. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها أبواب الشر والتعسير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم كن معنا ولا تكن علينا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، واختم بالصالحات أعمالنا، واختم بالصالحات أعمالنا. نلقاك وأنت راض عنا، نلقاك وأنت راض عنا. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير عملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك، وخير ساعاتنا ساعة ندعى إليك، ساعة ننادى لنذهب إليك. نلقاك وأنت راض عنا، نلقاك وأنت راض عنا، نلقاك وأنت راض عنا. اللهم إذا وقفنا بين يديك يوم القيامة، فقل لنا يا عبادي أرضيتموني ورضيت عليكم. يا رب يا رب يا رب، كل المنى أن ترضى علينا، كل السؤل أن ترضى علينا، حياتنا كلها لأجل أن ترضى علينا. اللهم إننا نطلب رضاك، اللهم إننا نسألك رضاك، اللهم إننا نريد منك رضاك. اللهم لا ترد لنا مسألتنا، ونحن نشهدك أننا تائبون وأننا إليك عائدون. نستغفر الله، نتوب إلى الله، نرجع إلى الله، نعتذر إلى الله. سامحنا يا مولانا، سامحنا يا مولانا، سامحنا يا مولانا، سامحنا يا مولانا، سامحنا يا مولانا. لا نعلم ربا يغفر الذنوب إلا الله، ولا نعلم ربا يقبل التوبة إلا الله، ولا نعلم ربا يستر العيب إلا الله، ولا نعلم ربا يجبر الكسر إلا الله. منكسرون على بابك يا مولانا، أذلاء على أعتابك يا مولانا، محتاجون إلى رضاك يا مولانا، سائلون رفدك يا مولانا، طالبون جودك يا مولانا، منكسرون على بابك يا مولانا، متذللون على أعتابك يا مولانا، ضارعون إلى جنابك يا مولانا. يا كريم يا كريم، اجبر كسرنا يا ربنا، اجبر كسرنا يا ربنا، اجبر تقصيرنا يا ربنا، اجبر تقصيرنا. يا جابر الخواطر، يا جابر الخواطر، كسرت منا الخواطر بكثرة ذنوبنا.